كم عملنا الانبوكسينج دمرناها. ليذرمان ارك المالتي تول او سكين الجيب المتعدد الاستعمالات من ليذرمان، يعتبر البريميوم كم عملنا الانبوكسينج دمرناها. عم نستخدم الليذرمان كمان فري كي 4. ان شاء الله الفيديو قريب. شيء مقدمة سريعة عن ليذرمان ارك. اول شيء الشيذ او الكفر للأداة، فيها مكان الاكسسوارز نفتحها. كمان بيجي معها كل البيتس تبعول الفكات البراغي الخصوصة لليذرمان. نجمة الشو ليذرمان ارك 3 اشياء مهمة لازم نعرفها. مصنوعة بالفري تكنولوجي اللي بتخلينا نستعمل السكين الجيب بإيد واحدة فقط. عنا الماجنا كات بليد اللي هي السكين مصنوع بفولاذ مقاوم للصدأ ستينلس ستيل ماجنا كات، أعلى درجات الستينلس ستيل وأغلاهم، مشان هيك بيعطي الطابع الأغلى لهالسكين متعدد الاستعمالات. ثالث شغلة انه USA سيل عليها المكنة مصنعة 70% منها في امريكا، وهي بتعطيها الجودة العالية. في اشياء كتير من ليذرمان بيكونوا مجمعين بامريكا بس مصنعين في الصين. خلينا نتعرف على الادوات الخارجية لليذرمان ارك. بداية الماجنا كات بليد او السكين الماجنا كات، تصميم رائع. مقص، مخرز من غير المكان للإبرة أو السنارة. عنا مفك رفيع للنظارات فيليبس ومسطح، ومفك كبير مسطح، وبنفس الوقت يعتبر مقلاع أو براي بار، وبنفس الوقت مفتاح أناني. على الميل التاني عنا منشار رائع وعنا مبرد للحديد ومبرد الخشب ومع حد له كمان. عنا مشبك الجيب البوكيت كليب، ديب بوكيت كليب تقريبا تعتبر. وعنا على الميل التاني كمان فتحت العلب المعدنية الكانز، وبنفس الوقت عنا المفك اللي هو فيليبس، وبنفس الوقت كمان اللي هو فلات مسطح، وكمان لهم هيدي بتتهد هيك حتى ما يوقعوا. بالليذرمان ارك مفكرين بكل شيء. عنا كمان احد الاشياء المفضلة اللي عندي هي يعتبر مطرقة هامر او شاكوش، وبنفس الوقت فيها تكون أداة تجمع فيها شرايط. وهلأ كمان لأحد الخصائص اللي هي الكماشة أو البانسة بسموها البلايرز. صراحة بلايرز جميلة جدا بالتصميم، فعالة. الكماشة متناسقة مع أنف طويل لونج نوز مع قطاعات بتغيروا، خفيفة بالإيد، استعمالها سلس جدا. صحيح منا سبرينج لودد، هيدي انا شغلتي الوحيده، لكن تصميم الفري بيعتمد على السلاسه في الالتقاط. فنحن نرجع بنعمل هيك، بنرجع بايد وحده سكرناها. هيدي كان الفيديو تبعنا لمراجعه ليذرمان ارك وخصائصها. ان شاء الله تكونوا استفدتوا منه. اذا كان عندكم اي ملاحظات او افكار اضافيه بليز اكتبوا لي بالتعليقات، او اذا عايزين اعمل ريفيو على سكين جيب متعدد الاستعمالات من نوع اخر اكتبوا لي كمان، انا بعمل ريفيو عليه. شكرا لحسن متابعتكم،
وإن شاء الله بشوفكم بالفيديو الجاي.